يا أهلا وسهلا. هسوي سليق حجازي. طبعا القوام حقه مختلف عن الطايفي. الطايفي يجيكم شوية قوام السليق أتقل. أوكي، فحسويه بالدجاج. تقدروا انتوا تسووا لحم أو دجاج. حطيت الدجاج نصين، سلقته مع حبة بصلة. طبعا في البداية شلت الزفرة، وبعدين حتحطي بصلة، هيل، بهارات صحيحة عشان زفرة الدجاج أو اللحم نفس الحاجة. بعدين خلاص الآن استوت معايا. ما حتخليها يعني تستوي بدون ما ايش تنهري معاكي بزيادة. حبدأ الآن أطلعها وأحطها في صينية، أدهنها بشوية صلصة وبهار ودخل الفرن. تقدروا كمان تحمروها بدون صلصة، بس ببهارات. المرقة حصفيها. تقدروا تحطيها في مصفاية أكبر وتصفي. نفس المرقة هذه حننزل الرز، طبعا هي اللي حتعطي له المذاق واللذاذة. وبعدين آخر حاجة بعد ما يستوي الرز وينهري، أوكي، بعدين نحط الحليب. في ناس يضيفوا قشطة، بس طبعا الطريقة الصحيحة والأصلية ما يحطوا قشطة، هذه إضافة يعني. عندي هنا معجون طماطم، شوية زيت نباتي، شوية بهار وملح. خلاص هخلطهم كويس، بعدين أدهن فيهم الدجاج. شغل الفرن طبعا بس من فوق على 180. الرز هنا تقدر تستخدمي إما حبة طويلة مع حبة قصيرة ميكس، أو تستخدمي النوع هذا، تمام، اللي يجيكم زي كذا. خلاص الآن كذا حيكون جاهز. شايفين كيف القوام متماسك مع بعض، ما هو تقيل بس ايش متجانس مو متماسك. حنحط آخر حاجة على الوجه السمنة. وطبعا لا تنسوا إضافة المستكة في السليق. 4 حبات كذا، دقيهم مرة كويس ناعم وتحطيهم. مرة مشهي صراحة. هدوق معاكم كذا لقمة سريعة. الخلطة هذه اللي هي السلطة اللي مع السليق عبارة عن، في ناس تحط كزبرة، بقدونس ممكن تحط كزبرة أفضل. كل بيت يسويها بطريقة يعني. طماطم، خل أو ليمون، رشة ملح. قوامه مرة ممتاز، مرة ممتاز، لا تقيل مرة ولا خفيف، وسط. بسم الله. شوفوا، رائع.